كابتن رضا، برحب بيك يا كابتن رضا. حبيبي اخبارك ايه؟ لما كانوا بيلعبوا انت عايز تخلص على الراجل ده كمان؟ لا هو انا بخلص ده اهو الراجل اللي انت بتقول عليه ده، واخد بالك؟ انت لسه بتقول لي اتاخر كتير قوي، حصل اتاخر كتير في التغيير. على فكره هو تغييراته دايما في التوقيت ده، ماليش دعوه انا، بس انا هو بيقسم الجيم ان انا عندي وقت معين احول فيه الماتش. هو شايف ان التحويل ده، وبعدين عايز اقول لك حاجه، طبعا فيريرا اللي اداله عايزه ايه؟ اللي اداله انت عارف لو كان كسب الماتش بتاع السوبر ده وربنا ما كنت هتشوف كولر تاني. بس انا كنادي اهلي انا بكلمك الخبره وان لعب اكتر من فرق مع النادي الاهلي. ايوه فرق، فانت ما انا بقول لك عشان كده مش هتلاقيه، لا مش هتلاقي المعدل البدني. انا على الشوط الثاني الشغل استغل الجزء ده، راح منزل الثلاثه مره واحده. امتى اقول لك الكلام؟ لا اسمع اقول لك الكلام ده امتى في حل الموضوع ده. لا اقول لك الكلام لو عمل الكلام ده بين الشوطين. ده كمدرب هو عنده سيستم في عمليه التغييرات. كابتن رضا خلي بالك، هو فيه نقطه، الفرقه دي وقعت بقى، انت قلت وقعت بقى في الدقيقه 60 بدني صح؟ لا خلي بالك اخر 5 دقايق من الشوط الاولاني تمام، اللي هو بدا النادي الاهلي يحط الكوره في الفتره دي. الاهلي ركب اللي كان طول الماتش بيقف على الكوره الشوط من الثاني اول الماتش لغايه ما خرج. هو الوحيد اللي ما بيسكتش الكوره، وهو الوحيد اللي لما بيمسك الكوره تحس تشم فيها. هو لعيب كويس، لعيب كويس، واخد بالك؟ الكوره بقى في رقص. لا هو مع دي كلام. هو كان ماسك هو كان ده تفكيره، هو ماسك الكوره عندي زي ما انا قلت كابتن رضا كده، جت معاه كده. اتفرجت على الماتش انتوا الاثنين ولا لا؟ ايوه اتفرجنا. اخر 5 دقايق الكوره كانت فين؟ في نص ملعب الفرقه بتاعت الاستحواذ كله، غير بدايه المباراه وغير نص الشوط الاولاني. واخد بالك؟ كله كان الفرقه الثانيه هي اللي بتمسك الكوره وبتروح. ما راحتش بخطوره على الجون، بس كانت هي اللي افوق، هي اللي مستحوذه. واخد بالك؟ انما اخر 5 دقايق ليه بقى؟ لان انا اتفرجت عليهم شوط كامل. واخد بالك؟ انا لازم اطمع في الماتش. انا النادي الاهلي وعندي لعيبه بره على الدكه عشان تلعب في الملعب. ليه ما ابداش بقى؟ هو دلوقتي في 5 تغييرات ولا تغييرين؟ 5. طيب انزل تغييرين يفوقوا لي الفرقه ويرتبوا لي الجيم اكتر واكسب. واخد بال حضرتك؟ انما هي المشكله كلها الفرقه الشوط الاولاني عملته كويس، اخر 5 دقايق بدني وقع. انا كراجل بقرا الجيم واتفرج على الفرقه بقول لك بلاش ال3 تغييرات، استغنى عن واحد من ال3 الزندرات اللي هم بيجروا، واقوم جاي منزل واحد يمسك لي كوره ويلعب لي الفرقه. وده اللي كان النادي الاهلي محتاجه. لا انا هنا بقى اختلف معاك، كان لازم يضغط بقى. انت شفت الفرقه ضعيفه جدا، يبقى لازم اكثف هجومي. انت شايف ان التغييرات جت متاخره كمان؟ جدا. طبعا اتكلم على سيطره النادي الاهلي على المباراه بشكل كامل، وكان في تجانس من الفريق قدام الفريق تقريبا من وجهه نظره. هو بيدافع عشان عارف ان هو بيلاعب النادي الاهلي، هو بيدافع. دي حاجه، تاني حاجه ان هي دي امكانياتهم. هو عارف امكانياته بس زي ما انت بتقول. يعني انت ما فيش حد لفت نظرك استخدام قوه وسرعه فقط؟ ما شفناش احنا الكلام ده. او واحد بيجي مثلا ويعمل كروسات، واحد يطلع يلعب بدماغه، ما شفناش الكلام ده. يعني في فرق بتعيش على كده، يعني مثلا يحطها ناحيه الرايت او ناحيه الليفت ويعمل الكروس عشان عندنا واحد بيلعب بدماغه كويس، ما شفناش. واحد بيعمل اختراقات كويس، ما شفناش. واحد عنده المهاره عاليه وعنده الحلول في الحته اللي هي تحت الفرود والفرود، ما شفناش. السلام عليكم، اهلا وسهلا بيكم في حلقه جديده من برنامجنا قهوه الخواجه. دايما بنقول بتشجع كوره ولا بتشجع نادي؟ اكيد بتشجع كوره، والخواجه معجون كوره. والنهارده تعليق الكابتن رضا عبد العال على فوز النادي الاهلي على الاتحاد، وبيقرب يوم عن يوم عن الدوري الممتاز. وكعاده مارسيل كولر بينزل يدوس بنزين في اول المباراه، واللي يعدي من الاهلي في اول 30 دقيقه بيتكتب له عمر جديد في كره القدم. النهارده النادي الاهلي في اول تقريبا 12 دقيقه خلص علي معلول ضربه الجزاء، عشان علي معلول برضه تحس ان الكوره بتكافئه. علي معلول من الناس اللي بتحترم اكل عيشها، من الناس اللي بتحب النادي الاهلي. علي معلول بيجيب اهداف علشان التاريخ يذكر علي معلول، علشان دايما علي معلول ما يتنسيش ان هو المدافع الهداف في تاريخ النادي الاهلي، رغم النادي الاهلي لعب له اساطير كتيره ويحرز الهدف الاولاني للنادي الاهلي عشان يكلل مجهودات مارسيل كولر اللي بينزل ضاغط في اول 30 دقيقه. وقلت لك قبل كده في اول حلقه اللي يعدي من الاهلي في اول 30 دقيقه بيعدي شوط كبير من المباراه. وبيرسوتاو النهارده رايق،
وكهرباء على الهدف ناوي. بيرسي تاو النهارده عمل اسيست ولا اروع لمحمود عبد المنعم كهرباء عشان يعزز الهدف الثاني للنادي الاهلي، والنادي الاهلي هيهدي اللعب بقى ومارسيل كولر زي ما احنا عارفين بيستعد للقمه مع الزمالك. خوان كارلوس اوساريو المنتشي بفوز 6-1 على المقاولين العرب في كاس مصر، علشان احنا موعودين مع قمه ناريه، وان شاء الله دايما الكرة المصرية في أحسن حال. لكن الأهلي مع مارسيل كولر عالي العال. تصدق يا خواجة إن النادي الأهلي هو تتوج إكلينيكيا بالدوري المصري، بس دي هتبقى البطولة الخامسة لمارسيل كولر في أقل مثلا نقول في 10 أشهر، مثلا في 5 بطولات في 10 أشهر. أنت فريق محظوظ، أنت مدرب محظوظ، أنت يعني مش محظوظ بمعنى الحظ للكورة يعني، لا الأهلي محظوظ بكولر، وكولر محظوظ بالأهلي إن ده بيحب البطولات وده بيحب البطولات. ولسه عندك كاس مصر، ولسه عندك سوبر مصر، وعندك سوبر افريقي، ولسه النادي الاهلي ممكن يكسر كل الارقام القياسيه مع الثعلب مارسيل كولر، راجل من كبار قوم سويسرا، والارقام والاخبار والاهداف والاحصائيات والبطولات هي اللي بتقول كده. وده كان تعليق رضا عبد العال وتعليق قهوه الخواجه على فوز النادي الاهلي على الاتحاد واقترابه يوم عن يوم على بطوله الدوري العام.